العلاج الجراحي للإبهام الأفحج. كما أوضحنا سابقا في الفيديو بعنوان الإبهام الأفحج، فإن إبهام القدم الأفحج والمعروف أيضا باسم البونيون أو الوكعة هو تشوه في المفصل المشطي السلامي الأول، يتميز بالانحراف الأنسي الداخلي لمشط القدم الأول والانحراف الخارجي الوحشي مع أو بدون دوران لإصبع الإبهام. تشوه الإبهام الأفحج هو أكثر تشوهات مقدم القدم شيوعا، يسبب أعراضا على الحافة الداخلية للقدم. قد يخفف العلاج غير الجراحي الأعراض ولكنه لا يصحح التشوه. تستطب الجراحة إذا كانت أعراض الإبهام الأفحج شديدة أو مستمرة، وإذا كنت تعاني من صعوبة في المشي ولم تتحسن الأعراض مع العلاج المحافظ. اعتمادا على عوامل مختلفة مثل العمر ومستوى النشاط ودرجة التشوه، سيختار الجراح الإجراء الجراحي المناسب. تقييم درجة الإبهام الأفحج. الاستقصاء الرئيسي المستخدم لتقييم درجة الإبهام الأفحج هو التصوير الشعاعي البسيط. يجب إجراء القياسات الشعاعية على صور شعاعية أمامية خلفية مع حمل الوزن. تشمل القياسات الأكثر شيوعاً زاوية الإبهام الأفحج HVA، والزاوية بين الأمشاط IMA، وزاوية السطح المفصلي البعيد للمشط الأول DMAA، والزاوية بين السلاميات HVI. زاوية الإبهام الأفحج HVA هي الزاوية بين المحور الطولي للمشط الأول ومحور السلامية القريبة للإبهام. سابقا كانت الزاوية التي تزيد عن 15 درجة تعتبر غير طبيعية، لكن الدراسات الحديثة تعتبر أن زاوية ال HVA الأكبر من 20 درجة غير طبيعية. الزاوية بين الأمشاط IMA هي الزاوية بين المحور الطولي لمشط القدم الأول والمشط الثاني. تعتبر الزاوية أقل من 9 درجات زاوية طبيعية. زاوية السطح المفصلي البعيد للمشط الأول DMAA هي الزاوية المتكونة بين الخط المتعامد على الخط المرسوم بقاعدة السطح المفصلي لرأس المشط والمحور الطولاني للمشط. تعتبر الزاوية الأصغر من 10 درجات طبيعية. الزاوية بين السلاميات HVI هي الزاوية بين المحور الطولاني للسلامية القريبة والمحور الطولاني للسلامية البعيدة. تعتبر الزاوية الأقل من 10 درجات طبيعية. الإجراءات الجراحية. هناك العديد من الخيارات الجراحية لعلاج الإبهام الأفحج. الهدف المشترك بينها هو إعادة تنظيم عظام القدم وتصحيح التشوه وتخفيف الألم. سنتحدث عن الإجراءات الأكثر شيوعاً مستخدمة حالياً. استئصال البونيون. في عملية استئصال البونيون يقوم الجراح بحلق العظم الزائد على الجزء الخارجي من عظم مشط القدم الأول. يجرى هذا الإجراء دائماً مع كل الإجراءات الأخرى. عملية ماك برايد المعدلة، وتتضمن تحرير العضلة مقربة الإبهام عن العظم السمسماني الوحشي وعن قاعدة السلامية القريبة، وتحرير محفظة المفصل الوحشية. عملية ماك برايد الأصلية لم تعد تستخدم وتتضمن استئصال السمسماني الوحشي أيضا. عادة ما يستخدم هذا الإجراء مع الإجراءات الأخرى. إجراء شيفرون. يتم قطع عظم المشط على شكل حرف V في القسم البعيد منه، مما يسمح بإزاحة مشط القدم الأول جانبيا إلى الوضع الطبيعي، ثم يتم التثبيت بواسطة أسياخ وبراغي. يشيع استخدام هذا الإجراء للتشوهات الخفيفة إلى المعتدلة. زاوية IMA أقل من 13 درجة وزاوية HVI أقل من 40، ويمكن أن يجرى القطع على مستويين لتصحيح زاوية المفصل DMAA الزائدة. إجراء سكارف. يتم قطع عظم المشط الأول طوليا، بحيث يتم تحريك الجزء البعيد بشكل أفقي جانبيا وتثبيته ببراغي. يستخدم هذا الإجراء عندما يكون تشوه معتدل إلى شديد. قطع العظم بطريقة لودلوف. يتضمن هذا الإجراء قطع الثلثين القريبين من عظم المشط طوليا بشكل مائل من الناحية الظهرية القريبة إلى الجانب الأخمصي البعيد، وتدوير القطع البعيدة وحشيا حول برغي والتثبيت ببراغي أو صفيحة. يستخدم هذا الإجراء عندما يكون تشوه معتدل إلى شديد. أشكال أخرى لقطع العظم القريب. يتم قطع القسم الداني من عظم المشط الأول وتحريك العظم للوضع الطبيعي والتثبيت بصفيحة وبراغي. يستخدم هذا الإجراء في الحالات الشديدة، ويمكن أن يجرى معه قطع قريب في الحالات الشديدة جدا، أو في حالات كانت الزاوية المفصلية DMAA أكبر من 15 درجة. يمكن أن يجرى القطع بشكل V ويسمى قطع شيفرون للقريب، أو قطع مفتوح وتثبيت بصفيحة خاصة. قطع العظم أكين. في هذا الإجراء يقوم الجراح بقطع عظم السلامية القريبة ويزيل إسفينا من العظم لتقويم الإبهام ويتم التثبيت. يمكن القيام به كإجراء وحيد في حال كان التشوه الأساسي على مستوى المفصل بين السلامي أي HVI أكبر من 10 درجات، أو جنبا إلى جنب مع الإجراءات الأخرى في الحالات المتوسطة إلى الشديدة.
إيساق المفصل المشطي السلامي. يقوم الجراح بدمج السلامية القريبة وعظم المشط الأول باستئصال السطوح المفصلية لمفصل المشط السلامي والتثبيت بصفائح أو براغي. يستخدم هذا الإجراء في حالات الخشونة والتنكس الشديد في المفصل المشط السلامي، وفي حالات الإبهام الأفحج عند مرضى التهاب المفاصل الرثياني، مرضى النقرس، متلازمة داون، الشلل التشنجي، وإهلر دانلوس. إجراء لابيدوس. يقوم الجراح بدمج قاعدة المشط الأول والعظم الإسفيني الأنسي. يستخدم هذا الإجراء عندما يكون السبب الأساسي هو فرط حركية المفصل المشطي الرسغي الأول، أو في الحالات الشديدة جدا عندما تكون الزاوية بين الأمشاط كبيرة جدا، أو في حالات تنكس المفصل المشطي الرسغي الأول. خزع العظم الإسفيني الأنسي المفتوح. يجرى في حالة الإبهام الأفحج عند الأطفال والمراهقين مع مشاش نمو لم يغلق. يكون التثبيت بصفيحة أو كليبسات وقد نحتاج تطعيم عظمي. إجراء كيلر. في هذا الإجراء يقوم الجراح باستئصال قاعدة السلامية القريبة للإبهام. يحتفظ بهذا الإجراء فقط للمرضى كبار السن غير النشيطين وظيفيا. التعافي وإعادة التأهيل بعد الجراحة. يختلف التعافي من شخص لآخر. يجب عليك اتباع تعليمات الجراح بشكل صارم لمنع تبدل العظام وفشل التصحيح. بعد الجراحة ارفع قدمك لتقليل التورم قدر الإمكان في الأسابيع الستة الأولى. من الشائع أن تعاني من بعض التورم الذي يستمر حوالي 3 أشهر، ولكن في بعض الأحيان قد يبقى 6 أشهر إلى سنة بعد الجراحة. لحسن الحظ مع توفر التقنيات الحديثة لن تحتاج إلى تركيب جهاز جبسي ويمكنك المشي على قدمك من اليوم الأول بعد الجراحة. بشكل عام، الوقت الذي يستغرقه العظم للشفاء حوالي 6 أسابيع. في هذا الوقت ستستخدم حذاء خاصا لتخفيف الضغط عن مقدم القدم، حيث يتم تحويل الوزن بالكامل إلى الكعب. بعد 6 أسابيع من الجراحة، إذا كانت الأشعة السينية البسيطة جيدة، سيطلب منك خلع الحذاء ويمكنك ارتداء حذاء مريح وواسع. بعد حوالي 3 إلى 6 أشهر، يمكن للقدم أن تعود لوظيفتها الطبيعية دون أي قيود، ويمكنك العودة إلى ارتداء حذائك المفضل والمشاركة في الأنشطة الرياضية. يمكن أن يساعدك أخصائي العلاج الطبيعي بعد الجراحة في استعادة قوة وحركة إبهامك وتقليل الألم والسماح لك بالعودة باكرا إلى أعلى مستوى من الحركة. سيتمكن المرضى الذين خضعوا للجراحة على القدم اليسرى فقط من قيادة سيارة أوتوماتيكية في غضون 2 أسبوع، وسيتمكن الذين خضعوا للجراحة على الجانب الأيمن من القيادة بعد 6 إلى 8 أسابيع. ستعتمد العودة إلى العمل على نوع العمل الذي تقوم به. إذا كان لديك وظيفة مكتبية، فقد تتمكن من العودة إلى العمل بعد 2 إلى 4 أسابيع. أما إذا كنت تقوم بعمل يدوي حيث سيكون هناك الكثير من الضغط على القدم، فقد تحتاج إلى 8 إلى 12 أسبوع إجازة من العمل.